الحقيقة هي كنت أنا ورا هيدا الشيء لسبب كتير شخصي، إنه بعد ما إجوا على البيت خطفوا زوجي ب 24 أيلول ب 82 بحجة التحقيق بحادث سيارة هو لم يحصل، وإنه 5 دقايق وبيرجع. فطبعا لأنه ما كان في حادث سيارة وما رجع لا بعد 5 دقايق ولا بعد 5 ساعات ولا بعد 5 أيام ولا بعد كل سنين لهلأ. فبعد ما برمت على كذا حدا مسؤول قدرت أوصل له تأفهم ليش مين أخذ زوجي وليش أخذوه. فكان كل مسؤول يعني بدءا من رئيس الجمهورية ومرورا بكل يعني القيادات يلي سياسية وحتى الروحية اللي قدرت أوصل لهم. فكان في جواب عم يتكرر من عند انه في غيرك اجى تشكى، في غيرك كمان عنده نفس الوضع واجى تشكى. وجربت يعني اعرف شي حدا من هالمسؤولين اللي عم يقولوا لي، ما كان حدا يعني يعطيني او يعرف اسم حدا. فحطيت ساعتها نداء صغير بإذاعة محلية، وكان الهدف من وراء هالنداء انه اذا في كتير غيري انه على القليل يخلي يكون معي شي 4 نسوان مثلي. وقتها اعتبرت انه وقتها بنكون 4 أو 5 رح نشكل ضغط اكثر ورح يسمعونا اكثر. والحقيقة فوجئت وقتها جيت على المحل اللي محدد اللي حددته، اللي هو كان كتير قريب على محل شغلي، قادرة أخلص تعليم وأوصل دغري على هيدا المحل أكيد مشيا على الأقدام. فوجئت بعدد فعلا كلهم كانوا نساء وفي شوية أولاد صغار معهم، بس إنه أنا كتير تفاجأت وما قدرت أتخيل إنه فكرت لحالي قبل إنه أنا وولادي انظلمنا، إنه كان عنا أنا وعدنان كان عنا طفلين بسميهم لأنه كان 3 سنين صغير و6 سنين الكبير. فكنت مفكرة إنه أنا وولادي وجوزي هول اللي انظلمنا، إنه هو أخدوه نحن يعني صرنا هيك كتير ضعاف وكتير صغار وكتير حاسين انه فقدنا يعني حماية أساسية وشراكة أساسية. فما تخيلت وقت شفت هالعدد من النسوان والولاد انه ايش في حدا كتير غيرنا مثلنا يعني. فقلت مش معقول انه هيدا الظلم يعني طال كل هالناس. وفكرت دغري باللحظة انه اكيد لازم نعمل شيء، انه مش لازم يعني هيدا مش انه قواني اكتر، بالعكس حزني اكتر، بس حسيت انه مش قصة فردية هيدي. فكان صوتي عالي وبعده عالي لانه انا كنت استاذ تعليم ثانوي بثانوية رسمية، ففي 40 بنت بالصف مضطرة، وبعده صوتي هلا ما بيوطى. فحطيت هيدا ورحت التقيت فيهم وقلت لازم نعمل شيء، وصوتي ساعدني انه كان اقرب محل انه خلينا نروح عند مسؤول. فكان اقرب مسؤول وقتها لانه كان في حرب كان البلد مقسم بين مناطق شرقيه ومناطق غربيه وحتى بيروت كانت. فكان اقرب محل إلنا لانه نحن تجمعنا على كورنيش المزرعه حد جامع عبد الناصر بنص الكورنيش. فكان اقرب مسؤول إلنا هو رئيس الحكومه وقتها كان شفيق الوزان. فاقترحت على نسوان انه خلينا نروح نوصل له ونخبره يعني نشوف خليه يساعدنا وانه هو مسؤول عنا. وهيك مشيت المسيرة، وأكيد انقمعت على الطريق وتعرضنا لأنه كان وقتها كان في حالة طوارئ معلنة بالبلاد، بلشوا العسكري وكانت أيام أكيد بعدها أيام حرب وحالة طوارئ بنفس الوقت. فبكر وفر نحن والعسكر وعم نتقدم يعني بالمشي وهن عم يقبعونا، إلى أنه بعدين إجا الضابط الكبير وقرر أنه بيجوا 4 أو 5 بيطلعوا معي بالجيب العسكري وبيروحوا. فطبعا طلعنا أكثر نحن، يلي كانت أسرع أنها تطلع الجيب، فكنا شي 7 فوق بعضنا ولا حدا يعني أنه رفض أي وحدة منا تنزل. وكان شرطه أنه بتطلعوا بس أنه المظاهرة خلص يعني كل واحد بيرجع على بيته وأنتم بتروحوا بتشوفوا الرئيس.
بلا ما طول يعني بعد مقابلة الرئيس يلي سمع لنا وبعد شوي رح يبكي علينا ورح يبكي معنا انه هيدي سلطة الميليشيات اقوى من سلطة الدولة، بتعرفوا الدنيا حرب وانا حاسس معكم، وعطينا هيك شوية وعود بالحكي. ونزلنا بعد ما خلصنا المقابلة تعرفنا على أسماء بعضنا وعلى قصص بعضنا، أنت ليش مين عندك وأنت مين عندك مفقود مين كذا. وقررنا من هيداك اليوم إنه لازم نكرر هيدا الشيء، ولازم نشوف كل المسؤولين مش بس رئيس الحكومة، لا. فهيك بلش المسار، ومشان هيك نحن بنعتبر من أول، مش نحن أنا مش عم بحكي عن حالي بالجمع، إنه من هيدي المسيرة الأولانية أو المظاهرة يلي مشيت ب 24 تشرين الثاني 1982 هي نعتبرها ولادة جمعية لجنة أهالي المخطوفين والمفقودين في لبنان. حقيقة يعني خلال الحرب ما رح احكي بقى اكثر لانه بدها مجلدات واحد يحكي شو صار معنا خلال الحرب. وفعليا يعني نحن بقينا 8 سنين من بداية تحركنا، 8 سنين نحن عم نتحرك بالحرب. اكيد كفى المسار بعد مؤتمر الطائف، وبعد اعلان انه انتهت الاعلان الرسمي لانتهاء الحرب وانه هلا بلش السلام. فنحن يعني كتير انبسطنا كأهالي مفقودين، علما انه نحن كنا نلتقى بالسنوات الاولى يوميا، بعدين صرنا مره بالاسبوع. فاعتبرنا انه الحرب يلي اخذت اهلنا وخطفتهم، فهلا طالما اجى السلم فرح يرجعوا. بس للأسف يعني كان بوكس كتير قوي إلنا لأهالي المفقودين إنه السلم، ما بعرف ليش بيسموه سلم، إنه نحن بعدين صرنا نسميه ما بعد الحرب، لأنه هيدا السلم ما بدي ناقشه، مني بموقع قيم السلم المعلن، بس أقله بياخدوا من زاوية المفقودين وأهاليهم عائلاتهم نحن، يعني انه كيف بده يكون في سلم اذا المفقودين مخطوفين ما رجعوا، المخفيين قسرا، كل التسميات يعني. فكان عنا يعني مفهوم السلم رج انه لا، في كذبه. وبعدين يعني تبينت شوي الكذبه، انه اللي تصالحوا الزعماء بين بعضهم اللي كانوا بالحرب، اتفقوا على تقاسم مصالح البلد وتقاسم النفوذ، وبالأخير رجعوا هالناس كل واحد، يعني رجعوا فرزونا طائفيا ورجعوا كل مجموعة لطائفتها، وهن يعني تقاسموا مثل ما بضلني بقول أنا القالب الجبنة الكبير، ونحن رجعونا على طوايفنا، مش نحن كأهالي مفقودين، كل اللبنانيين. يعني أنا مرقنا بكتير تحديات، يكفي إنه نحن كنا باللحم الحي، كنا وحدنا وجلنا من النساء القبضايات، لأنه ضايلنا وصمدنا وبعدنا لهلأ. فكنا كأنه بوجنا جبل كتير عالي من العراقيل، من الصعوبات يلي قديش بدكن عد، فيني عد يعني ما بخلص قد ما عد. هي عراقيل جاي نتيجة الانقسامات الطائفية، عراقيل سياسية، عراقيل ميليشياوية، على كل المستويات، إضافة إلى اقتصادية واجتماعية وإلى آخره. فكان في جبل قدامنا، ونحن مثل ما قلت يعني باللحم الحي، بالصبر، بالتحمل، بس هالقد لأنه كنا نحن يعني ضيعين ناس يعني منحبهم كتير، من لحمنا، من مشان هيك يعني قدام هالتحدي كان نحن عنا جرح كتير كبير وجوا ما بنقدر يعني. نحن ما ضيعنا تليفون أو سيارة أو أسوارة ذهب، فبقينا، ضلني أنا بستعمل هيدا التشبيه لأنه فعلا كتير حقيقي، إنه كنا مثل النملة اللي عم تحفر بالصخر،
كنا مثل النملة اللي عم تحفر بالصخر. هلا يمكن يمكن ما تصدقوني هلا يلي عم تسمعوني، بس انا عم بحكي عن ايام حرب وما بعد الحرب يلي ما كانت كتير احسن، ويلي بعدها كل ثقافة الحرب بعدها موجودة فيها. فكنا يعني وبعدين تعرضنا لمساومات، انه بفتره انه هلا اول شيء بالحرب تحججوا انه حرب وميليشيات اقوى منا، بالسلم اجوا انه في صار وصايه سوريه، انه السوريين ما بخلونا نفتح هيدا الملف، السوريين ما بعرف شو بدهم يعملوا. وطبعا احنا عندنا جزء من اللبنانيين اللي اعتقلوا بلبنان على ايدي الجيش السوري وشو اسمه. بس مش معناتها يعني السوريين، ما نحن مش عم نطالب بس باللي اخذتهم سوريا، نحن عم نطالب باللي اخذتهم الميليشيات اللي تقاتلت بلبنان، واللي اخذتهم سوريا، واللي اخذتهم اسرائيل. فمره انه السوريين ما بخلونا نفتح الملف مثل ما قلت، علما انه احنا كنا عم نطالب بالكل بغض النظر وين اني بلبنان جوات لبنان، ولا مسؤول عنهم سوريا، ولا مسؤول عنهم الجيش الاسرائيلي. هلا انسحبوا السوريين، شو عندكم حجه بعد؟ هلا في اولويه، قبل كان في اسرائيل، سوري الطشط، قبل كان في اولويه لمقاتله يعني لتحرير الارض من العدو الاسرائيلي. اوكي انسحبت اسرائيل بال2000، جينا بعدين على انه السوريين ما بيخلونا نفتح الملف، خلصوا السوريين 2005 طلعوا. شو القصه يا عمي؟ انه صارت بعدين صار في مساومات، يعني انه ساعه نحن هي المفقودين رح يرجعوا يفتحوا حرب جديده اذا نحن طلبنا بمعرفه الحقيقه، وهن ما بيعرفوا انه عدم معرفه الحقيقه فعلا هي تعذيب دائم من وقت ما بيبلش فقدان الشخص. عدم معرفة حقيقته شو صار فيه هي عملية تعذيب مثل السجن المؤبد، مثل ما بيروح. والسكوت عنه هو كمان عذاب. يعني وقت بيجوا إذا أنت ما ارتكبت كمسؤول، عم تقلي أنا ما شاركت، صار في قلنا أنه أنا ما شاركت بالحرب، يعني بيجي رئيس تاني بعد الحرب وثالث وإلى يا خي ما تشارك، ما هي السلطة مستمرة، ما أنتوا جايين قايلين في سلم بدكم تشيلوا كل الأزمات وكل المشاكل اللي خلفتها الحرب، كل النتائج اللي تخلفت من الحرب أنتوا مسؤولين أنه تعملوها، وإلا كيف بدي أحكي أنا عن سلم؟ إنه بهيدا البلد الطوائف قدروا مجموعة من نساء المفقودين، وقت بقول مفقودين عم بجمع الكل، يعني ما بدي كل ساعة عد مخطوفين ومعتقلين وتعسفا ومخفيين قسرا. قدروا مجموعة من النسوة يلي أصيبوا بالصميم بالجرح اللي بعده ما اندمل لهلأ، إنه قدروا يشكلوا ببلد الطوائف. أولاً شكلوا حركة ضد الحرب، خلقوا بالحرب وكانوا حركة معادية للحرب. وببلد الطوائف قدروا يشكلوا طائفة عابرة للطوائف، لأنه تجمعوا من كل الطوائف والمناطق والمذاهب والتيارات والانتماءات الفكرية وطائفة، بس هالطائفة العابرة للطوائف ما اعترفت فيها الدولة. أكيد مع كل التحديات والعراقيل اللي حطوها والحجج والتهديدات إذا صح التعبير، هيدا لم يمنعنا من الاستمرار بهذه المطالبة. ضلينا متمسكين بحقنا بالمعرفة، وهيدا قدرنا بالأخير، مش بالأخير يعني كل يمكن كذا سنة من النضال الدؤوب لنقدر ليخلونا، لأنه هالقد في مصاعب وهالقد في مطبات وفي أفخاخ قدامنا، فكل كذا سنة كنا نحقق
قفزة إلى الأمام باتجاه تحقيق حق المعرفة.